تلبيسي 7/3/2013، قصف على مدينة تلبيسي. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. فوتوا لجوا. عم في.